من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإن
صاحب رسول الله في الغار رضي الله تعالى عنه، وعمر الفاروق قامع أساس الكفار رضي الله تعالى عنه، وعثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار رضي الله تعالى عنه، وعلي القرطبى أسد الله الجبار رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدي شباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدة نساء أهل الجنة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى زينب ورقية وأم كلثوم، وعلى سائر أزواجه المطهرات رضوان الله تعالى عليهن أجمعين. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك